كيسحب لكم بلي الحبوس مدينه قديمه مغربيه. هذا غلط. اجي نشرح لكم. الحبوس اختراع فرنساوي. اليهودي هايم بن دهان عطاه في 1916 الارض كهديه لادمينستراسيون ديال ديك الوقت اللي كانت باغا تخلق هنا مدينه جديده، نوفيل فيل انديجين كما كانوا كيسميوها، صوبات باش تحل المشكل ديال السكن، خصوصا السكن ديال المغاربه المسلمين. ثلاثه المهندسين الفرنساويين خدموا عليها. البير لابراد هو اللي بدا البلان في 1917، اوغوست كادي وادمون بريون هما اللي كملوا الخدمه حتى 1927. تانسبيراو من الديور المغربيه التقليديه ورياضات باش يصوبوا ديور مختلفه من الصغيره للكبيره، وعرفوا يمزجوا ما بين الهندسه التقليديه وتصميم المدن الحديث. الحبوس ماشي غير حي عادي، كانوا باغيين يخلقوا هنا مزج ما بين التقاليد الملكيه والحياه الشعبيه. داكشي علاش حدا الديور كاين القصر الملكي، مسجد مولاي يوسف، والمحكمه ديال الباشا اللي بناها اوغوست كادي في 1942 واللي فيها اكثر من 60 بيت بنقش موريسك. هنا مازال كنلقاو صنايع تقليديه لخدمه الجلد، الذهب، النجاره، وكل حرفه مجموعه في ذهب خاص بها. ولكن خاصنا نفهموا بلي هذا الحي اللي تصوب في وقت الاستعمار كيمثل المغرب التقليدي كما كانوا كيتخيلوه الاوروبيين بواحد الرؤيه اورينتاليست. بالرغم من هذا الشيء الحبوس كيشهد على واحد الحاجه مهمه، الا دمجنا الهندسه التقليديه مع اليوربانيزم مودرن بقوانين واضحه نقدروا نصوبوا مدن زوينه وعمليه. وانتوما اش من بلاصه كتعجبكم اكثر في الحبوس؟